السلام عليكم، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ رمضان كريم عليكم وعلينا وحق محمد وآل محمد، يحفظكم ويحفظ عوائلكم ويحفظ عوائلنا. طبعا نبدي حلقتنا بالصلاة على محمد وآل محمد كما عودناكم، أي شيء جديد نطلقه لكم. طبعا هذني عندي مخاليف كانن عندي، يعني عازلهن، واليوم جبنا راح نطلقهن بالمحمية. طبعا تموا عليهم وجاوا هذول المحمية، هذول عندي طبعا بيهم 6 أزواج، على أساس أبيعهم، بس بعدين استعزيت فيهم، لأن ألوان حلوة. عندي super jumbo زوجين، وجامبو زوج، وباكستاني هم زوج هذا الأسود. فاجوا هذول طبعا مشتاقين لهم من زمان، اجوا شو عليهم اجوا، الحمد لله والشكر. طبعا راح نطلقهم احنا وياكم، سوية بالمحمية نطلقهم، ما راح ابيعهن، راح نطفرات حلوة، وعلى اساس عود ابيعهن واجيب غيرهن من super jumbo. فقلت عليه من هساني، وان انا اعرفهن مالاتي، وقلت عليه من اجيب جديد. فهذا الموجود عندي، انا اطلقهن هسه، ورايكم شلون راح نطلقهن هسه، والحمد لله والشكر. يلا بسم الله الرحمن الرحيم، يا الله يا الله، بسم الله، يلا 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 يلا، بسم الله الرحمن الرحيم. نفتح القفص الكبير، يلا الباب الكبير، يلا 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 يلا، وهو ما يعرفون زعاطيط، بس يلا ما يخالف، يلا يلا يلا. هذا اول واحد راح يطير، يلا صل على محمد وعلى محمد. هذا طار، هذا طار طبعا، هذا هاي حلوه كريميه طبعا، لون حلو. وهذا الثاني هم طار، الحمد لله والشكر. هذا الثاني طبعا super jumbo، هذا الثاني هم super jumbo. شوفوا الوان حلوه، كلش حلوه الوانهم، الوان حلوه. يلا يلا ورا ورا ورا، يلا انتم يلا زعاطيط، يلا زعاطيط. هذول طبعا super jumbo، لونهن كريمي حلو موجود. طبعا هذول اقطارهم مو اي، هذول اقطاره. شوفوا اي هذا طار واحد. يلا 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 حبيبي، يلا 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 روح، يلا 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 يلا. اللهم صل على محمد. هذا يا شوفوا هذا يا طاروا طبعا، الحمد لله اشكال. هذول اياهم طبعا موجودين، طاروا طبعا هم هذول اياهم. شوفوا شلون كيفين بالمحمية. طبعا هم متعلمين على الخانة جوا، فانا جبتهم هنا ادري بعد وقت، قلت الحمد لله والشكر خليه هنا. شوفوا هذا الباكستاني طبعا، هذا واحد باكستاني. اي وين تبدو؟ وين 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 وين؟ شنو بعدكم زعاطيط وكم غير كبرتوا؟ يلا يلا غير كبرتوا، كبروا والله. شلون جوهم؟ هاي عندي كريمية حلوة، ايه كريمية عندي كلش حلوة مرتبة. فقلت خطيه خلي شوف، نزلت هاي الثانية البيضة لانها فروخهم. هذول ياهم قلت لكم عندي طبعا 6 ازواج، الحمد لله والشكر. زوج باكستاني وزوجين طبعا super jumbo وزوج جامبو. فانا اعتزيت فيهم، بس عندي ذولاك اثنين صغار كلش، ذولا التقوا. شوفوا هاي جت ليهم، هاي امهم، هاي امهم الاصليه، وهم هذول هم جاهزين. هاي زوج باكستاني عندي جاهز، هم هذول هم جاهزين، جبتهم هنا من السود، الحمد لله والشكر. خليناهم هنا، وان شاء الله اي شيء جديد نوافي لكم. ورمضان كريم علينا وعليكم وعلى امه محمد وال محمد، ويرزق ان شاء الله الجميع بحق محمد وال محمد يا رب العالمين. قلت لكم وياها. فعندي انا هم دخن جايب جديد، الدخن مالتهم كان طايح بالقاع كله، فقلت هذا الدخن لازم اذبه، اني ما ذبيته، فراح اجيبه اطشه هنا الحين جوا على المدير القطن الكبار احسن ما اذبه. وبعدين عود قلت لك نسي الحديقه، حصلت تقريبا بين بال3 كيلوات كيلوين، لان تدرون انتم زعاطيط، راح اذبه الي هنا كله هنا اذبه واشوف. بس هاي اظن مريضه والله، هاي البيضه، هاي تطفر، اظن بيضه والله، اي اظن بيضه. هاي شوفوها، اي والله تطفر هاي، صايره دبيه، اي وعدي شوفوها، ما ادري ليش، شنو السبب ما ادري. انتم وين رحتوا هناك؟ تعالوا شو تعال، والله شو خلصوا هناك ما ادري. يلا بعدهم تعودون والله، جدد تعودون ان شاء الله. فهذول طاروا عندي هسه باكستاني طار، لا والله لاني انا قلت لكم ما متعودات يطيرون برا، لان مال خانه، والخانه تضوج، تدرون انتم الخانه سوالف الخانه تضوج، فيعني يبطن اللي يطير يبطي، فانه ما متعودات اي شيء بالخانه ما متعود. فاحنا قلنا نخليهم اليوم هنا يطيرون اليوم ونشوفهم. اراويكم عندي هنا حبايب. اللي يا كريم، اللي العفو الماس عندي هذا موجود هنا، حمام ملكي اللي هنا موجودات، الحمد لله والشكر، الله يرزق الجميع. شوف شوف شوف، هاي الطيره الاوليه طبعا، اي هذول طبعا الزغار هذول كلهم بالقاع، شوفوهم ابد ما طاروا، ابد ما طاروا عندي. يجوز هاي هسه بس واحده طارت من عندهم، هاي وين جت هاي؟ هاي امها الحقيقية طبعا، هذا ابوه الحقيقي. هاي شوف super jumbo، هاي ابوها الحقيقي، هي هاي طيره طبعا، وهذا ابوها. هذا شوفوا، هذا ابوها. انا اصور لكم شوية. اي هذا ال super jumbo ابو الخد هذاك، وهذا الجو هي هاي ابوها طبعا. موجود هنا ومرحبا بهم. وعندنا هنا هم جامبو عندي موجود. وهذول عندي شوفوا، لا شوف هذا عندنا الباكستاني، وهذول الباكستاني الصغار. فانا اعرف الاميات، ذاك الابو بالسبقه البيضاء، وهاي الامية، وهذول الزعاطيط. اي شوف هذول طاروا هسه، شوف هسه قام يتعارك وياهم. شوف شوف شوف، اي قام يتعارك وياهم والله. اي جاهزات ان شاء الله، كلهن جاهزات. يعني عندي تقريبا 4 ازواج جاهزات. يعني هاي الطيرة الحلوة هسه، هي هذيك الطيرة جاهزة وان شاء الله. ولا تنسونا بال like والاشتراك والتفاعل بالقناة، وان شاء الله اي شيء جديد نراويكم اياه، ولا تنسونا بالاشتراك.